في هذا المقطع قررت ابدي اقوى بداية ماينكرافت hardcore. فيب let's go، ما اريد اطول عليكم، خلونا نبدأ بالمغامرة. معنا cobblestone، خلونا نسوي الادوات: سيف و pickaxe و axe و shovel. فيب هاي الادوات البدائية حاليا، خلونا نعدل الادوات. المهم حاليا خلونا نبدأ بشفط القرية. فيب let's go. فيب بعد ما لوتنا القرية، حاليا خلونا ننام الليلة الأولى في عالم ال hardcore. فيب هاي أول ليلة، خلونا حاليا نروح نجلد ال iron. فيب أكيد ما ننسى ال iron golem ولازم نكتله. فيب تعال. okay يا شباب، طبعا هاي الموارد اللي حصلناهن من القرية: iron و obsidian واكل. فيب موارد اسطورية جدا. فيب حاليا خلونا نحلل الاكل، ناخذ القمح. فيب موارد جدا اسطورية حصلناها من القرية. فيب حاليا ضبطنا امورنا من ناحية الدروع والاكل والادوات. فيب حاليا راح ادور على كهف انزل اجمع موارد واضبط روحي. فيب Okay يا شباب، طبعا خلصنا من الرحلة الكهفية. ف yep، تعبت كلش هواي على مود اجمع ال diamond وال gold والموارد كلها. ف yep، هاي هي الموارد يا اخي. والله يعني هو مو كهف واحد، يمكن ثلاثة مثلا أربعة. المهم حصلنا هذن الموارد. ف yep، كلش موارد أسطورية. فحاليا تجيبون ال diamond وراح نسوي لنا أدوات وش اسمه دروع. ف yep، سوي لنا full armor diamond. البس الدروع يا حبيبي، نقول وداعا لدروع ال iron. حاليا نحتاج نسوي لنا ادوات. ف yep، سوي pickaxe و axe. نعم، سوي لنا يحتاج لنا diamond، ناقصين diamond ين يمكن. Yep، ناقصين diamond ين، لكن اكيد ما راح ارجع للكهف لان تعبت كلش هواي. ف yep، سوينا دروع full armor diamond. ف yep، لهنا وصلنا لنهاية المقطع. اتمنى يعجبكم المقطع. ف yep، حطوا like واشتراك. مع السلامة، راح نجيكم فيديوهات اقوى ان شاء الله، قادم افضل. مع السلامة.